لحظة صعيبة. الله لا يزيد يعاود يكررها لنا إن شاء الله. اللحظة هذيك ما تقدرش أي مناصر يعيشها، أي مناصر يعيشها. لحظة صعيبة. ممكن احنا متوقعين باللي في الماتش الأول درنا ماتش نيل، ماتش دوزيام كنا متوقعين باللي راح نفوزوا. لحظة صعيبة. الله لا يزيد يعاود يكررها لنا إن شاء الله. إن شاء الله تكون اللحظة هذه في طروازيام ماتش تكون دموع الفرح إن شاء الله يا رب العالمين. بالماضي رانا معاك قلب وقالب، ما تقلقش كاع باسكو عشنا معاك الفرحه ونعرفوا الصرامه نتاعك كيفاش راح تكون. انت ما تقلقش برك، شفناك في التيره كيفاش، سورتو ديك لاكسيون تاع كيما شديت الحشيشه هذيك لاكسيون، اقسم بالله العظيم غير تشوكي اي مواطن، حتى لي بي اوروبيا شافوا اللقطه هذيك عرفوا مدى حبك للمنتخب الوطني. مازال لا شونس قدامنا، مازال الماتش باراج، مازال كوب دي موند ان شاء الله، ونعاودوا نبريبارو وحدينا ونعاودوا نكونوا بقوه باذن الله ان شاء الله.